معايا محمد فرهود صاحب هدف الفوز النهارده لنادي المريخ. احنا كده بنلعب في الشوط الثاني، وبرضه يعني بدأت المباراة تبقى سريعة ولكن بدون فرص خطيرة برضه، سواء لإف سي مصر أو المريخ في الشوط الثاني. محمد، ازيك يا محمد؟ الحمد لله تمام يا كابتن. ربنا مبروك يخليك. النهارده يا محمد. الله يبارك فيك يا كابتن كده هدف والحمد لله. هدف جميل، واعتقد يعني انجاز تاريخي لنادي المريخ اللي هو يوصل لدور الثمانية في كاس مصر طبعا. ويطلع ده انجاز المقاولين، من زمان والنهارده كده. يطلع فريق اف سي مصر. من زمان دور الثمانيه كده نادي المريخ ما وصلش بيه قبل كده، بس الحمد لله حققنا الحلم دوت، وربنا يكرمنا في اللي جاي ان شاء الله. يعني النهارده هدف ما شاء الله في الدقيقه 117 في اخر 3 دقائق في الوقت الاضافي وانا عارف الوقت الاضافي دايما بيبقى فيه ارهاق وتعب، لكن انت لعيب وسط مدافع وشفناك بتزيد النهارده وبتسجل بدماغك جوه السكس يارده في اخر 3 دقائق بعد 120 دقيقه. يعني اعتقد مجهود كبير، لكن وجودك في المكان ده يعني كهاف ديفندر كان صعب. ايه اللي وداك في الحته دي؟ هو الحمد لله، هو الكابتن كان مدينا تعليمات ان انا النهارده اللي انا ما زدتش كتير والكلام من دوت. وكنت ملتزم في الحته الدفاعيه، بس كنت يعني في كور مثلا مع اللعبه مثلا ولا كده، فبطلع مع الهجمه. ايوه، لسه فيها في كذا كوره كمان كنت قبلها زايد فيها وكده وربنا ما كرمنيش، بس ربنا كرمني في الهجمه ديت والحمد لله يعني. امم ما حسيتش يعني فرقتكم، انا كنت متوقع ان المريخ هيقع شويه ان في الشوط الثالث والرابع، على اساس ان لا المريخ بقاله فتره يعني عارف خلاص انتوا امالكم في الممتاز بيه راح او انتهى من فتره. فريق اف سي مصر لغايه السنه اللي فات، يعني لغايه الاسبوع اللي فات كان بيلعب على الصعود، فهم مركزين اكتر في منكم. لكن فوجئت ان المريخ ادى بشكل كويس جدا، يعني اللياقه البدنيه كمان في الشوط الثالث والرابع كنتوا مميزين وكنتوا ند كويس وقدرت تخطفوا المباراه. هو طبعا احنا المنافسه بتاعتي في الدوري راحت من زمان وكده، بس احنا كنا مركزين في الفتره الاخيره ديت في ماتشات الكاس، اللي هو مثلا ربنا كان مش موفقنا في الدوري. كان في سوء حظ يعني غريب جدا في الدوري. كنا مضيعين، يعني كل ماتش كنا بنضيع ضربات جزاء في اخر دقيقه في الماتش، لا نتعادل لا نتغلب. كان في سوء حظ في الدوري، بس كنا مركزين بقى في الكاس. وكان الكابتن موفق، يعني موقفنا على رجلنا ونتمرن كويس الحمد لله. هتستنوا بقى الكسبان من ام بي وادي دجله. شايف مين الاحسن تمام بالنسبه لكم او الافضل اللي انتوا تواجهوه في دور الثمانيه؟ المناسب ايه لنادي المريخ؟ هو الاثنين طبعا فرقتين كبار والاثنين فرقتين محترمين طبعا. فاي فرقه منهم هيبقى صعب لينا. هو وادي دجله فرهود في الوقت ده افضل، يعني عندهم تمام صح. يعني فرقه كويسه وبيكسبوا وماشيين في المركز الخامس في الدوري. ام بي النتائج مش كويسه شويه وفي شويه لخبطه في النادي، فوادي دجله مستواه افضل من ام بي في الفتره. يعني هنشوف ايه اللي هيحصل، بس الاول ام بي وادي دجله. لكن من وجهه نظري انا يعني انتوا في الفتره دي ام بي بالنسبه لكم افضل. تمام حضرتك، بس كابتن الماتشات دي برضو بتبقى على حسب الماتش او حسب حالتك في الماتش نفسها. يعني احنا ما فيش حد كان متوقع ان احنا نكسب المقاولين، وكسبنا الحمد لله وربنا كرمنا. والنهارده برضو كان كله قايل اف سي مصر احسن من نادي المريخ بكتير وعملوا ماتش جامد قدام المقصه والكلام من دوت، بس احنا ربنا كرمنا وتعبنا في الملعب وكسبنا. وان شاء الله الماتش الجاي اذا كان دجله او اذا كان ام بي، ان شاء الله ربنا يكرمنا ونتعب برضه وكده ونطلع بمنظر كويس. واكيد